عسلامة عسلامة. اليوم باش نطيبوا روز ازعر. شنو يلزمنا للروز الازعر؟ يلزمنا الروز bien sûr. خديت صحفه روز هذيا ترفع 300 غرام، الروز هذايا كما تشوفوه. خديت صدر متاع دجاج، صدر كامل متاع دجاج. خديت زاده فنجان زيت زيتونه. للخضره خديت راس بصل كبير كبير بالقدا، راس البصل خذوه، ولا كان عندكم البصل متاع الشتاء، البصل الاخضر الطويل، خذوا 5 بصلات. خديت كعبه سفناريه كبيرة. خديت هذه 100 غرام جلبانه، 100 غرام جلبانه. للفحات خديت مغرفه صغيرة ملح، مش مليانة برشا، شطر مغرفه كركم، شطر مغرفه فلفل اكحل، شطر مغرفه ولا اكثر شوية من شطر مغرفه تابل وكرويه، ولا كان تحبوا راس حانوت، شطر مغرفه زعتر وكليل مرحيين، هذوما زعتر وكليل مرحيين، شطر مغرفه سكنجبير، سكنجبير يجي بالقدا مع الرز الازعر. عندي 3 سنون ثوم، 3 سنون ثوم كما تشوفوهم باهين. وعندي شوية هذوما حبات الهيل باش نصمت فيهم الروز، هذوما الهيل، حبات الهيل 5 6 حبات متاع هيل باش نصمتوا فيهم الروز. نبداو توا بسم الله. الحاجة نعملها هي الروز. الروز ننفخه باش يتنحى منه نشا. نحط الروز تاعي، نحط نغمة بالماء بالقدا ونخليه يرتاح. نحط له الماء هذاك تو يولي الماء هذاك ابيض، يتنحى منه نشا ومن بعد نصمته. هذا هي الروز. وتوا نمشي نقص البصل، نقشر البصل ونقصه، ونقشر السفناريه ونقصها. قص السفناريه قشرتها، قصها مكعبات. قص البصل، قصة جويد بالقدا البصل من هكا. البصل راهو على قد ما تكثروا البصل خير، خاطر الصوص يلزمها خاطره. هذاك شنو يعمل الصوص نتاع الروز نتاعنا الازعر. مقدار باهي من البصل. انا خدت الكعبة كبيرة بالقدا هذيا كما تشوفوا. توا باش نقص صدر الدجاج بسم الله. قصوا مكعبات صغار. تشوفوا ناحية العظم هذايا نتاع الصدر باش نعمل به soupe من بعد. هذا باش نقصو مكعبات. هذا هو صدر الدجاج ما شاء الله وكبذر. ما تنساوش الدجاج تغسلوه بالقدا، تحطوه كيف تغسلوه تحطوا له شوية خل، ومن بعد تشللوه بالقدا بالقدا باش تنحى كل الصفوره نتاعو. وتوا نبداو بسم الله. هذا الروز كما تشوفوها هاكا بدا يخرج في النشا نتاعو. خليه مادام ركبت انا تنرجع له يكون هو نضاف بالقدا، معناه خرج النشا نتاعو الكل. وتوا باش نركب الصوص نتاعي. شعلت النار على الطاوه على ال sauteuse. توا بسم الله باش نحط الزيت نتاعي كالعادة. هذيك الكيله نتاعكم تاع الزيت يسخن شوية. الفوا سخن الزيت شوية، ما نخليش يتحرق خاطر انا نطيب بالزيت زيتونه. نحط البصل، خليه يتقلب شوية. خليه يذبل البصل شوية. نقعد نقلبه حتى يذبل البصل، يبدا يذبل هكاكا وانا نزيد الدجاج نتاعي بسم الله. فوح الدجاج direct. هذه راهي الروز الازعر، راهو اكله سريعة ما ياخذش برشا وقت. نجيب الفاحات نتاعي بسم الله، نحط الملح direct على الدجاج. نحط. كركم، شطر مغرفه مليانة، فلفل اكحل شطر مغرفه كيف كيف، تابل الكروية ولا راس حانوت شطر مغرفه مليانة، زعتر وكليل هذاك مرحيين باهي يفوح الدجاج بالقدا، وهذا سكنجبير مرحي، هذايا السكنجبير مش الزنجبيل، سكنجبير فيه شوية حرارة، il est un peu piquant. نخلط ومن بعد نخلط عليهم الثوم direct، نعصر الثوم عليهم direct، نقلب، نخلي اللحم يتقلى في البصل وفي الفحات. كما تشوفوا فيه بدا ياخذ في اللون اللحم. توا باش نعصر الثوم directement. 3 سنون ثوم، نقلب توا، نحركها بالقدا بالقدا، يدخل فيها الفاحات الكل. كما تشوفوا خذا اللحم لونه الازعر. طلعت الريحة زاده بنينه. فيصع فيصع هاكا خذا وجه، نزيدو شوية ماء ونكملو السناريه والجلبانه. كما تشوفوا تقلى اللحم خذا غرضو. توا باش نزيدو شوية ماء، ديما كما قلت لكم ديما اسقيو بالماء سخون، مقدار كاس ماء. لازمها تجي صلصه راهي خاثره، كثروش الماء، والدجاج ما فيسع فيسع يطيب. زيد شوية ماء، ديما بالماء سخون نسقيو باش تطيب فيها الخضرة هذايا الماء. بسم الله. توا نحط السفناريه هاك اللي قصيتها مكعبات، ونحط الجلبانه 100 غرام جلبانه ما اكثرش، باش نغطيها نخليه يطيب ربع ساعة. كان نشحت ياسر من الماء نزيدها شوية ماء سخون. وتوا باش نمشي نحط الروز نتاعي يتسمط فيسع فيسع زاد يتسمط، نوليو نجيب قد ربع ساعة الروز يتسمط. هذا هو الروز نتاعي كما شفتوه، هكا خرج النشا نتاعو. توا باش نشللو ونصفيه ونحطو يتسمط. ريتوه كيفاش ولا الماء هذاك النشا نتاعو، باش ما من بعد كي يطيب ما يلصقش ما يعجنش. هذه المرحلة لازم تعملوها. نصمتو الروز، صفيتو الروز كما تشوفوا، شللتو صفيتو من الماء نتاعو. احنا عندنا كيلنا قبيلة الروز بالصحفه هذه، donc باش نكيلو الماء اللي باش نصمتو فيه الروز بنفس الصحفه هذيك. كيلة الروز كيلة روز وصحفتين ونص ماء. نزيدو مغرفه صغيرة ملح، ما نساوش كعبات الهيل هذوما، نحطهم نهز نحطو على النار 15 دقيقة ويكون طاب. بعد 10 دقائق كما شفتوا الصوص ولات خاثره. قريب تطيب. شوفوا الجلبانه طابت الجلبانه، خاطر بنت عامها معناها متاع السنة. توا حتى من الدجاج شوفوه صدر ما فيهش روح طاب. نزيدها شوية ونطفي عليها، وتوا نشوفوا بعد 10 دقائق نشوفوا المرحلة اللي وصل لها الروز اللي يطيب. نزيدها شوية بركة. تفقد توا الروز كما شفتوه عنده 10 دقائق. شوية اخر ويكون طايب، ينشح complètement بالماء نتاعو بالحكار هذاك. نزيدو 5 دقائق اخرين ونرجع له. كملت له الروز 5 دقائق 5 minutes. تو باش نرجع نشوفو. كما تشوفوا نشح بالقدا، هاكا نشح من غير ما شد. هاكا شوفوه طاب في حقه. تو نطفيو عليه ونمشي نشوف الصوص نطفي عليها. هذه الصوص كما تشوفوها طابت هيكا خاثره في حقها. donc شنو يبقى لنا توا؟ كان باش نخلطو هكا. هاو الروز اللي بالفاكهه راهو ما يجيش الدجاج هذايا مقصوص، يجي دجاجو كامل ونوليو نحطو فيه شوية فاكهة. هذايا الروز الازعر ال normal اللي ما يتكلفش برشا. donc توا باش نجيب الروز ونحطو في نفس القلايه، ما نكثروش من الماعون، ونخلط. كما تشوفوا لا شد لحتى شيء، طيب في حقه. بسم الله. فما من واحد من المشتركين طلب مني الروز الازعر، هذا هو الروز الازعر. نسلم زاده على الاولاد اللي يقراو لبرا من تونس ويطيبوا وحدهم. هذه اكلات سهلة وما تتكلفش برشا، 20 دقيقة يكون عندك فطور وصحي زاده. هذا هو الروز الازعر نتاعنا. توا باش نطلع صحن. المقدار اللي عملته يوكل 4 من الناس. ما شاء الله بصدر دجاج كما تشوفوا يبذر. هذا هو صحننا ما شاء الله. يزازي قلت لكم عائلة متاع 4 من الناس بالقدا بالقدا، هزوا شبعتهم بالقدا. هذه عرشه حبق. هذه هي اكلتنا لليوم، روز ازعر بصدر الدجاج. كان عجبتكم جربوها، سهلة ماهله، في 20 دقيقة يكون عندكم فطور صحي وما يتكلفش برشا. كان عجبتكم اشتركوا في قناتي كان مازلتوا ما اشتركتوش، واقرعوا الجرس باش يجيكم كل جديد. وبسلامه، الى اللقاء في اكله قادمة.